السلام عليكم. في هذا الفيديو راح أشرح نموذج الرأس والكتفين، وهو أحد أهم النماذج الكلاسيكية من خلال شرح النموذج وأنواعه وطريقة تطبيقه في الشارت وكيفية استخدامه في التداول. الرأس والكتفين عبارة عن تكون 3 قمم. القمة الأولى والثالثة يكونون بنفس المستوى تقريبا، والوسطى تكون أعلى منهم. أو تكون 3 قيعان، القاع الأول والقاع الثالث يكونون بنفس المستوى تقريبا، والأوسط يكون أدنى منهم. هنا الكتف الأيسر، وهذا الرأس، وهذا الكتف الأيمن، وهنا نفس الشيء، هذا الكتف الأيسر والرأس والكتف الأيمن. الرأس والكتفين الاستمراري له حالتين. الحالة الأولى هو الاستمراري الصاعد، وفيه يكون السعر متجه من الأسفل للأعلى، ويتكون معنا 3 قيعان، هذا القاع الأول، وبعدها قاع أدنى منه، ثم قاع مقارب للقاع الأول، ويستمر السعر بالصعود. الحالة الثانية هي نموذج رأس والكتفين الاستمراري الهابط، ويكون فيها السعر متجه من الأعلى للأسفل، ويتكون معنا 3 قمم، هذه القمة الأولى، هذه القمة الثانية، وبعدها قمة ثالثة تكون مقاربة للقمة الأولى، ويستمر السعر بالهبوط. هذا الكتف الأيسر والرأس والكتف الأيمن، وهنا الكتف الأيسر والرأس والكتف الأيمن. هنا سهم AMD بنحاول نطلع منه نموذج الرأس والكتفين الاستمراري. فأول شيء نسويه هو تغيير شارت خطي، وبعدها نبحث عن مناطق التصحيح اللي هي المناطق اللي تتكون فيها القمم والقيعان بشكل متقارب. يعني هنا مثلا منطقة تصحيحية، نحاول نلاحظ الشكل الكلاسيكي اللي متكون هنا. يعني هنا مثلا راح نشوف هذا الكتف الأيسر، وهنا الرأس، وهذا الكتف الأيمن. نقدر نحدد نموذج الرأس والكتفين بطريقتين: إما نستخدم البرش اللي هي الريشة ونسوي كذا، أو باستخدام أداة الرأس والكتفين من هنا. تمام، هنا الكتف الأيسر، وهذا الرأس، وهنا الكتف الأيمن. يتفاعل نموذج الرأس والكتفين بعد اختراق خط العنق اللي هو يعتبر مقاومة. فبعد اختراق خط العنق يعتبر الوقت المناسب للشراء. هنا تكون نقطة الدخول، وهنا وقف الخسارة يكون أسفل الكتف الأيمن، والهدف يكون كسر الترند الصاعد. هنا يتم الخروج بعد كسر الترند. الحالة الثانية هي الرأس والكتفين الاستمراري الهابط. فهنا عندنا شارت سهم GE، فنقدر نشوف ان الترند هابط، وبعدها تكون معنا قمة وقمة أعلى منها، ثم قمة مقاربة للأولى. فلو حبينا نحدد الشكل بأداة الرأس والكتفين فراح يكون بهذه الطريقة. هذا الرأس، وهنا الكتف الأيمن. يتفعل النموذج بعد كسر خط العنق. هنا يكون الدخول، وهنا الوقف أعلى الكتف الأيمن، والهدف يكون كسر الترند الهابط. هنا يتم الخروج. النوع الثاني هو نموذج الرأس والكتفين الانعكاسي، وفي حالتين. الحالة الأولى يكون فيه السعر متجه من الأسفل للأعلى، ويتكون معنا 3 قمم، القمة الأولى والثانية وهذه الثالثة. القمة الأولى والثالثة يكونون بنفس المستوى تقريبا، والقمة
الثانية تكون أعلى منهم وينعكس السعر لأسفل. الاتجاه كان صاعد ثم أصبح هابط بعد كسر خط العنق. والحالة الثانية هي يكون السعر متجه من الأعلى للأسفل ويتكون معنا 3 قيعان، القاع الأول والثاني والثالث، ويستمر السعر بالصعود. الاتجاه كان هابط ثم أصبح صاعد. متى تشتري بناء على الرأس والكتفين الانعكاسي؟ نأخذ مثال، هنا عندنا رأس وكتفين انعكاسي متجه من الأعلى للأسفل، كون معنا 3 قيعان، هنا الكتف الأيسر وهذا الرأس، هنا الكتف الأيمن. رسمنا خط العنق. هل ندخل مباشرة بعد اختراق خط العنق؟ لا، ننتظر لما يكون معنا تأكيدين. التأكيد الأول هو اختراق خط العنق، والتأكيد الثاني هو إعادة الاختبار. هنا يتم الدخول، أو بعد ما يكون معنا شكل تصحيحي للاتجاه الصاعد الجديد، يعني هنا يتم الدخول. ونفس الموضوع ينطبق على الرأس والكتفين الانعكاسي الهابط. هنا التأكيد الأول اختراق خط العنق وإعادة الاختبار، هنا يتم الدخول، أو اختراق خط العنق ثم تصحيح صاعد عاكس للاتجاه الجديد، وهنا يتم الدخول. في الرأس والكتفين الاستمراري كنا ندخل بعد اختراق خط العنق مباشرة، لكن لأن هذا النموذج عاكس الاتجاه فالأفضل يكون دخولنا بناء على إشارتين. هذا إشارة البيتكوين، وهنا نقدر نلاحظ وجود رأس وكتفين انعكاسي، هنا الكتف الأيسر، هنا الرأس، وهنا الكتف الأيمن، وهذا خط العنق. نلاحظ تفاعل النموذج بدون إعادة اختبار أو حتى تصحيح، لأن العملات الرقمية حركتها سريعة، فأحيانا النموذج يتفاعل بدون إعادة اختبار أو تصحيح. وهنا إشارة الدولار ين، نلاحظ أن الاتجاه هابط، تكون معنا هنا قاع أدنى منه وقاع ثالث، هنا الكتف الأيسر وهنا الرأس وهنا الكتف الأيمن. لو نوصل الكتف الأيسر والكتف الأيمن راح يطلع معنا خط العنق. هنا نلاحظ وجود إعادة الاختبار، اخترق خط العنق وإعادة الاختبار، فهنا يكون الدخول، وهنا يكون وقف الخسارة، والهدف يكون كسر هذا الترند. إذا تم كسر الترند تم الخروج. النوع الثالث هو نموذج الرأس والكتفين الفاشل، وهو عبارة عن تكون رأس وكتفين سواء انعكاسي أو رأس وكتفين استمراري، لكن النموذج يفشل. مثال، عندنا رأس وكتفين انعكاسي، هنا الكتف الأيسر وهنا الرأس وهنا الكتف الأيمن، وهذا خط العنق. يتم اختراق خط العنق، لكن السعر ما يستمر بالصعود بل يستمر بالهبوط ويكمل على نفس الاتجاه. أو يكون عندنا نموذج رأس وكتفين استمراري صاعد، هنا خط العنق، لكن السعر ما يستمر بالصعود على نفس الاتجاه بل يعكس السعر. هنا يكون فشل النموذج. إذا السعر تخطى الكتف الأيمن نعتبر النموذج فاشل.
هنا شارت البيتكوين كاش، نلاحظ ان السعر كان هابط، تكون معنا قاع، وقاع عدنا منه وقاع ثالث. نرسم خط العنق، بنلاحظ ان السعر فشل باختراق خط العنق، وتم اختراق او كسر الكتف الايمن. هنا نعتبر ان النموذج فاشل بعد كسر الكتف الايمن. هنا ترسم الشكل الكلاسيكي، راح يطلع معك قناة صاعدة. هنا يتم الدخول، وقف الخسارة يكون فوق، والهدف كسر الترند. تقريبا هنا يتم الخروج أو هنا. وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله أنكم استفدتوا منه. أتمنى اللايك والسبسكرايب ومشاركة المقطع مع أي شخص مهتم، وفي حال كان عندك أي استفسار تقدر تتواصل معي عن طريق تويتر أو تكتب في الكومنت. وبالتوفيق.